السلام عليكم يا بنياتي يا وليداتي. غادي نقول لكم شي كلمات، الله يهدي الجميع. دابا الولد مسكين تيجمع شي حاجة باش تيقول غادي نجيب اللي تسركني في حياتي، ويجمع رزيقه ويجمع لا عنده شي فليسات ويكون راسو ويقول لميمتو يلاه يا الميمه تخطبي معايا شي وحده اللي غادي تنوسك واللي غادي تنوسني انا واللي غادي تاخذ بيديا وبيديك. ايوا تتمشي لميمه على نيتها تتخطب ديك بنت الناس، اش تقول لها امها؟ ما غادي يكون حتى حاجة بلا شوارك، هو الراس هو الرجلين. حنا راه تنتهلاو في الرجال، وحبابي كلهم تيتهلاو في الرجال. ايوا تينوضوا يسلفوا ويتكلفوا ويديروا العرس ويجيبوا ديك بنت الناس. ايوا تتبقى مسكينه على ما تتسخن بلايصتها. انا ما تنعممش على كل شيء، حاشا بنات الناس واش يديروا هذا الشيء. ما تتسخن بلايصتها تتقول للراجل كتب لي الدار، الا كانت عنده شي دويره غادي يكتبها، ولا عاد تيوجد يشريها غادي تكتب عليها، والماندا غادي تكون في يدي انا اللي تنعرف نقتصد ونعرف اش ندير، انت ما عندك ما تعرف. ايوا تتسيطر على داك ولد الناس وتتولد وتبقى مقابله وليداتها ومقابله راسها. الام تتقول له هذه بعدا ما نشوفش فيها، تشوف فين تديها، فيها ال parasite وفرع الراس. نقولوا لهم مرفوده عليها، ماشي شغلها هذاك. ايوا كي تيولي داك الراجل حالته لا حاله، لا فلوسو لا صحته لا قيمته، تيمشي مسكين للخدمة وحيت يجي مبهدل ومدلول، ما يقدرش يرفع صوته في الدار. هي اللي عندها الصوت وهي اللي عندها الفلوس وهي اللي عندها الجاه وهي اللي عندها الدار وهي اللي عندها كل شيء. شحال من راجل دابا مسكين تيبكي وما نفعوه دموع، ما كايناش المدونة ديال الرجال. شحال من واحد راه مدحي في دارو تيبات مدحي من دارو تيبات في الزنقة. شحال واحد مدحي وراه جالس عند امو، مشات له الماندا مشى له كلشي وخايف من المدونة، الا طلقها دات له كلشي ودات له الفليسات ويزيد عاد بالحبس. علاش هادشي كله في الرجال؟ على الله تبارك وتعالى ما وصاش المودة والرحمة ما بين المراة والراجل. هادشي كله ما كانش زمان. المراة تتعاون الراجل الا عندها صنيعه ولا عندها تتقيل دير الصنعة وتعاونوا في الشادة والفاده والوليدات مربيين، وحيت يدخل الراجل تيحترموا الكبير والصغير. دابا المراة غلبات الراجل والولاد غلبوا المراة والبو. الا هضر مع البنت تقول له ماشي شغلك هذاك، خلي بنتي تعيش حياتها. ولا هضر مع الولد تقول له خلي الولد يعيش حياته، انت دابا كبرتي ما بقى لك تتخرف. شحال من مراة انا والله العظيم الا تنعرفهم دابا من الغدا تتقعد في الجرده، تما تتبقى نابته في ديك الجرده، ما عرفت هذا الراجل باكا سكروط، ما عرفاتو مسكين مريض خصو شي دواء، ما عرفاتو خصو يرتاح. صافي تزوجات وخدات الماندا وخدات الدار وماشي شغلها فيه، الا عنده شي مو يمشي لها. هذا هو الزواج. اش من زواج بقى في هذا الوقت؟ اش من موده ورحمة بقات في هذا الوقت؟ هادشي اللي وصى عليه سيدي ربي. الرجل ولا مبهدل، لا لباسو لا حياتو لا قيمتو. حاشا واش بنات الناس، ما تنهضرش انا على بنات الناس وبنات الاصول اللي عندها راجلها تاج فوق راسها. شحال من بنت الناس عاشت مع راجلها 50 سنة و56 سنة وباقيين بحال تزوجوا، راجل محترم، الوليدات مربين، تيحشموا من امهم ويحشموا من باهم ويحشموا حتى من الجيران. دابا المراة نابته في الجرده والولاد دايعين في الزنقة، اللي تيشم، اللي تيفلق عباد الله، اللي كل واحد اش تيدير. وملي تيجي الراجل مسكين يطلع عليها تتقول له سير حتى نجي، باقا ما سالات، يمشي الراجل ينعس بلا عشاء. تتسالي من الزردة والمعاودة والنميمة عاد تجي. اش من زمن هذا بقى؟ اش من حالة هذه ولات فيها المرأة؟ واخا تقدمنا الحمد لله، المرأة ولات دكتورة، ولات أستاذة، ولات طبيبة، ولات محامية، ولات سفيرة، ولات الحمد لله. ايوا والعقول ديالنا ما يتبدلوش. حشومة هادشي، حشومة. الرجال مساكن غير ضايعين في الزناقي، ما لقاو لا حنين ولا شدا الحنين، مشالو رزقو كله. ولمن غادي يقولها؟ الله اللي خلقو ما غاديش يضيعو. الولاد ما تتكون منهم لا كاينه ولا والو، تيشوفوا باهم محطم تيزيدو يحطموه حتى هما. لحقاش الراجل كان كيستبع في الدار، هو اللي تيربي المراه، حاشا حتى هي تتربي، ولكن كلمة الراجل ما تطيحش. تيخافوا منه الولاد وتيكملوا قرايتهم، واللي شي صنعه تيديرها، واللي كل واحد على قد حاله. دابا شنو هادشي اللي تنشوفو هذا؟ حشومه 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 حشومه. الراجل يبقى في الوقر ديالو، والرجال تيبكيو مساكن، والعيالات تسيطروا. قولوا لي واش تنكذب انا؟ هضروا يا وليداتي وردوا عليا وقولوا لي واش انا تنكذب. الراجل ولا تيمشي مع الجدور هاد الحيوط، حشمان وخايف، والمرأة تسيطرات، الصوت ديالها منين ولا كيتسمع، ما بقات لا تحشم ولا تتحيا ولا حتى شي حاجة، حتى حاجة ما بقات تهمها الا الفلوس. الفلوس هما كلشي في الحياة. تدمرنا ودمرنا رجالنا ودمرنا ولادنا، ولكن المرأة هي اللي خرجت على كل شيء. المرأة هي اللي دمرت الراجل ودمرت ولادها ودمرت مستقبلها ودمرت هذا المجتمع كله. المرأة حاشا واش المرأة الصالحة، لا حاشا واش المرأة المربية واللي قال لها والديها شايفة ميمتها تتحن في باها وشايفة ميمتها رد البقدوة، حتى هي تدي راجلها هكاك. لكن الا شافت امها دارت باها كي جفاف، حتى هي تمشي عواله على الراجل، هازه مسدس وغاديالو. هذا هو الزواج. وإلا تقلاتو ب7 الولاد ولا 8 الولاد، تيبقى الزغبي حاصل غير في الخبزة تيوكل داك الجراد. هما دايعين في الزناقي، ما تيجيو حتى نصاصاتو من الليل بغبابرهم، ها اللي فلقوه، ها اللي سرقوه، ها اللي ما عندها كاع كسر في دوك الولاد. ما تجي من الزرده والديور والمساريه حتى نصاصاتو من الليل تينعسو. كاين اللي تياكل خبز حافي وكاين اللي ما تيوصلوش. هذه هي المرأة المغربية اللي كنا تنتمثلوا بالمرأة المغربية، صنايعها وطروزاتها وخياطتها، وحتى اللي ما عندها حتى شي صنعة كانت تدير شي حاجة في الدار تتعاون بها، تتعاون الراجل في السبوع الا كان ضعيف، وتعاونوا في الكسوة للوليدات في العيد، وتعاونوا في العيد الاضحى، وتعاونوا هي السند ديالو. دابا ولات هي الكابوس ديالو، اللي تتكتب عليها الدار وتقبط المانداج وتردو هو مسكين بحال عز الله وجهكم، حاشا بحال القانع تيدخل مخبع ويخرج مخبع، داك القانع المريض. ولا العيالات اللي ما تيحشموش هما هادوك. انا تتجيني الغيرة على الرجال والله العظيم، واخا عندي ولادي رجال حتى انا، وتتجيني على ولادي وتتجيني على ولاد الناس وتتجيني على أمة سيدنا محمد الحبيب كلها. نشوف اش هاد الغضب هذا غادي ينزل علينا، اش هاد الغضب. حشومه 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 حشومه. المغاربة كانوا تيتماثلوا بهم الناس، لا حول ولا قوة الا بالله. الله يرد بينا، الله يرد بينا. فيقوا شوية العيالات، فيقوا شوية. داك الراجل راه جا تكوني له سند، وتكوني له اخت، وتكوني له ام. شحال هادي تنقولوا مراية الراجل هي المراة، وشحال هادي تنقولوا اللي خدا لالة العيالات تتردو شي الرجال، واللي خدا عرة العيالات تتردو عرة الرجال. المراة هي اللي تتلبس للراجل، والمراة هي تتقاد الراجل، والمراة ما يخرج الراجل حتى تشوفوا كيف خارج. ولا خرج عريان يضحكوا عليها هي، ولا خرج حفيان تيضحكوا عليها هي، ولا حتى الصباط تدير له الشراج ديالو باش يخرج الراجل مراية، واللي شافها يقول الله يعمرها سلعه. اش هادشي وصلنا له؟ مال المراة هكا ولات. الله يهديكم، الله يهديكم، فيقوا، الله يهديكم، تهلاو في رجالكم. راه بحال اللي غمضتوا عينيكم وحليتوها تفرقكم الموت. وكاينين شي وحدين تتقول لك المدونة، يلا تتزوج شي 3 سنين ولا 4 سنين وتمشي مسكين توقفوا في المحكمة وما تحشم ما تعرق، وتبقى تطلع فيه وتهبط، ولا عنده شي فليسه تعاود يحطهم عليها، ولا دايه شي قوال في يديها راه غادا تبقى تعني لا كريمة. هذا هو الزواج، حشومه. تتزوج المراة باش تستقر وتغطي راسها ويكون لها اب واخ، ما خلاتوش يكون لها اب واخ، جرات عليه، نعساتو في الزنقة، نعساتو في القهاوي. هذه هي المراة المغربية. حاشا حاشا بنات الناس. انا ما تنهضرش على بنات الناس، ما تنهضرش على العيالات المأصلين ابا عن جد. والسلام عليكم. وردوا عليا، ردوا عليا وليداتي، ردوا عليا خويا ولدي، ردوا عليا. لمحنا لي الرجال فيها وردوها عليا. الله يعاونكم، الله يدير شي تاويل، واللي في شي محنة الله يفاجئها عليه، واللي في شي كربه الله يفاجئها عليه. الله يعاونكم.